السلام عليكم. احنا ان شاء الله غنفتحو الطويجين مجموعين. ها هو الطويجين، نعم سيدي، هما الخبيزات، الله يبارك. ها القريبة ديال الماء هي طبيعة ولد ربيعة. بسم الله، سير نعم سيدي. يا سلام على الزوفير والزوفيرة، إيه هي الزوفيرة. بالمناسبة الناس اللي كي الفلفلة اللي كيشدوها كيحرقوها في البوطة، كيطلع على الكاز وكيحرقوها، وهذا كتخليها بحال ما هكا حتى كطيب، راه كتحيد ديال الجلدة بسهولة، كتحيد ديال الجلدة بسهولة وكتاكل ليا نعم سيدي الطويجين بالصحة والراحة وطول العمر. اللهم يسر. حتى سيدي الله يبارك، داكشي طبيعي وزوين ونقي. إيه والله يجيبنا في صواب. ومرحبا بكم تعشاو معايا، مرحبا كاع المتابعين، مرحبا بهم يجيو يتعشاو معنا، ضربوا معنا الطاجين. الطاجين كنصاوبوه من داك النوع الرفيع، الحاجة الوحيدة اللي كنصاوبوها هو الطاجين والعدس، من غير هادو ما كاين والو. الله يبارك، ساير قطع، الله يدير الخير.